المغاربة الحنان كيبقاو فيا، اللي جا يخورهم. جاكم من الاخر بهذا الاسلوب، اللي جا يخورهم. حنا عندنا مشاهير في المغرب الحمد لله. الياس المالكي غير مؤخرا مشى لوجده، من وجده مشى لها، حتى شي واحد ما تسوق ليه، باش نكونوا واضحين. وعندنا مشاهير بحال الصابري، عندنا بزاف، لا ما نذكر الاسماء انا كنسى، ولكن راه بزاف ديال المغاربة عندنا ما شاء الله في المستوى الكبير، حتى شي واحد ما كيسوق لهم. ولكن كيجي واحد خروف كتطلعوا ليه المشاهدات، كتطلعوا ليه الحساب، وكيمشي بلاصة اخرى تيدير لكم داكشي اللي على بالكم. جا واحد سعودي كمل 5 المليون، قريب يكمل 6، مشى. جا سعودي اخر كانت عنده شي 15,000، دابا وصل 100,000، ما غيمشي من المغرب حتى يكمل 2 المليون، حتى هو غيمشي. جا واحد اليماني، واحد المقرد، واحد الموسخ، حتى هو دابا راه قريب يكمل 2 المليون، وما غيمشي من المغرب حتى يكمل حتى هو 5 المليون، وهي غاديه. المهم نتوما ملي كتشوفوا شي واحد جا براني بزعما يوري البلاد، كيسحاب لكم دابا هذاك راه تيدير لكم الاشهار. راه نتوما اللي كديروا ليه الاشهار، راه نتوما اللي كتابوناو عنده، نتوما اللي كتبارطاجيوه، نتوما اللي كتزيدوا له مشاهدات. اما في بلادو حتى شي واحد ما مسوق ليه، حتى شي واحد ما عارف به. الا بغيتو تجيبوا مشاهير، جيبوا امريكيين، البريطانيين، جيبوا العملة الصعبه، جيبوا الواحد اللي مشهور اللي غيجيب لكم السياح اجانب يجيو. الناس كاينين السياح كيهتموا بالتاريخ، بالتراث، بالتقاليد. اما بحال هاد الخرفان هادو شنو غيجيو من موراهم؟ في نظركم غيجيو موراهم غير السكيريه اللي كيعجبهم البيران، قهاوي الشيشه، البنات، الفساد، فنادق، هادشي ما غادي يجيو لهم. اما باش يجي واحد يشتري منكم l'artisanat ولا داك الصناعة التقليدية ولا داكشي ديال التاريخ والتقاليد ديال البلاد، راه ما غيجيوش. هادشي خليوه الناس ال classe، الناس المقلوبين اللهجة كما تيقولوا، واحد بريطاني، امريكاني، سويسري. جايبين لينا هاد العريبان ديال 2 دريال هادو. راه نتوما اللي كتشهروهم، وانتم اللي كتعطيوهم قيمه، وانتم اللي كترفعوا لهم المعنويات. اما شكون اللي يسمع بهم؟ حتى كيجي عندكم، حتى كيجي عندنا المغرب عاد كيولي عنده اسم، وفي الاخر غيضربكم في الظهر. راه شوف كيما مشى هذا، راه حتى داك اليماني، راه حتى داك ما فيش الثقه، حتى داك ولد الحرام، واحد ولد الغدار، تنقولها لكم. وحتى داك السعودي اللي دابا كيطلع في ال compte ديالو، راه كيف المغرب كيدور تمايا عاوتاني. هذوك اللي كيدوروا تما ولاد الحرام كلهم بحال الدياب، كلهم يبقاو يدوروا يدوروا ويطلعوا les abonnés وغيمشيو لهي وسير لهي وسير لهي وهي غادا. وعقلوا عليها، اللي كيبغي المغرب من بلادو، بحال هذاك الكعبي ولا ما عرفتش سميتو اللي كاين في الامارات، هذاك من بلادو كيدير الاشهار للمغرب، ما محتاجش يمشي للمغرب ويطلع بكم المشاهدات. تحياتي لكم. اللي جا كيحشيها لينا وانتم ما بغيتوش تفيقوا. تحياتي.